صلاة النافلة نفحات إيمانية تقربنا من الله، هي نافذة نطل منها على رحابة العبادة ونزيد بها من قربنا من خالقنا، نؤديها ابتغاء مرضاته ورغبة في نيل أجره. منها ما هو سنة مؤكدة كصلاة الوتر، ومنها ما هو رغيبة كصلاة الضحى، كلها تزيد من حسناتنا وتمحو سيئاتنا. صلاة النافلة فرصة للتواصل مع الله في أي وقت وحين، نجد فيها السكينة والطمأنينة. بر الوالدين جوهرة تتلألأ في تاج الإسلام، كرم الله الوالدين ورفع من شأنهما وأمرنا ببرهما والإحسان إليهما. قال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ربط الله برهما بعبادته وجعله طريقا موصلا إلى الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالدين وسخط الرب في سخط الوالدين. بين واجبين إجابة الوالدين وصلاة النافلة، قد تواجهنا مواقف تتطلب منا الموازنة بين واجبين شرعيين كإجابة الوالدين أثناء أداء صلاة النافلة، فماذا يفعل المسلم حينها؟ اختلف العلماء في هذه المسألة، فمنهم من يرى وجوب قطع الصلاة لإجابة الوالدين، ومنهم من أجاز ائتمامها إن لم يكن فيهما ضرر. آراء الفقهاء تنوع في الإطار الشرعي. يرى بعض أهل العلم وجوب قطع صلاة النافلة إجابة الوالدين مهما كان الأمر، مستدلين بحديث النبي صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بصلة الأرحام. فإذا كان قطع الصلاة واجبا من أجل صلة الرحم، فمن باب أولى قطعها لإجابة الوالدين، بينما يرى آخرون جواز ائتمام الصلاة إن لم تكن حاجة الوالدين ملحة، مستدلين بأن الصلاة عمود الدين ولا يجوز قطعها إلا لضرورة. الموازنة بين الطاعات فن التعامل مع نداء الوالدين. على المسلم أن يحرص على التوفيق بين طاعة الله وبر الوالدين، فإذا سمع نداء والديه أثناء صلاة النافلة فعليه أن ينظر في الأمر، فإن كان ملحا وجب قطع الصلاة لإجابتهما، وإن كان غير ذلك فله أن يتم صلاته ثم يلبي طلبهما. الأهم أن يكون تعامله معهما برفق ولين، وأن يشعرهما بأهميتهما ومكانتهما لديه. دقة الموقف، تمييز بين الحاجة والمصلحة. يجب على المسلم أن يكون فطنا في تمييز حاجة والديه الحقيقية من مجرد رغبتهما في أمر ما، فقد يكون نداؤهما لأمر ضروري يستدعي قطع الصلاة، وقد يكون لأمر يسير يمكن تأجيله. على المسلم أن يتحلى بالحكمة والبصيرة في مثل هذه المواقف. صلاة القلب بر الوالدين عبادة. إن بر الوالدين ليس مقتصرا على إجابتهما في حاجتهما فقط، بل يشمل كل أشكال الإحسان والبر بهما، فالابتسامة في وجهيهما صدقة، وقضاء حوائجهما عبادة، والكلمة الطيبة لهما أجر عظيم. فليكن برنا بوالدينا مستمرا لا ينقطع، ولنجعله صلاة من صلوات قلوبنا. قدوة النبي صلى الله عليه وسلم، التوجيه النبوي في بر الوالدين. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قدوة حسنة في بر الوالدين، فقد كان يكثر من زيارة أمه في حياتها، وعندما توفيت حزن عليها حزنا شديدا، وقد أوصى صحابته ببر الوالدين في مواضع عديدة من القرآن والسنة. فلنقتدي بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم في معاملة والدينا برا وإحسانا. بر الوالدين استثمار في الدنيا والآخرة. إن بر الوالدين من أعظم أسباب دخول الجنة ونيل رضا الله، كما أنه سبب في نيل السعادة في الدنيا وطول العمر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سره أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. فلنحسن إلى والدينا ونكرمهما لنجني ثمار برنا بهما في الدنيا والآخرة. الخاتمة بين رضا الوالدين ورضا الرحمن. إن الموازنة بين طاعة الله وبر الوالدين تتطلب منا الفهم الصحيح للشرع والحكمة في التعامل،
فلا يجوز أن نقدم طاعة المخلوق على طاعة الخالق، ولكن علينا أن نحسن التصرف ونوفق بينهما، فبر الوالدين باب من أبواب الجنة، وطاعتهما من طاعة الله، فلنسعى جاهدين لنيل رضا الوالدين مع رضا الرحمن.